شكرا على الإبلاغ. سيتم حجب هذه الصورة تلقائيا عندما يتم الإبلاغ عنها من طرف عدة أشخاص بالصور. جماعة سلوان تستأنف إشغال الدورة العادية لشهر أكتوبر وتصوت بالإجماع على جدول الأعمال أريفينو. نشر في أريفينو يوم 28 من أكتوبر 2022. عقد المجلس الجماعي بمدينة سلوان يوم أمس الخميس 27 من أكتوبر 2022 على 10:10 صباحا، وذلك بقاعة الاجتماعات بمقر الجماعة اجتماعا لاستئناف الدورة العادية لشهر أكتوبر. وقد حضر هذا الدورة السيد جمال حمزاوي رئيس المجلس ونوابه بالإضافة لأغلبية الأعضاء وباشا المدينة الجديد ومدير المصالح ورؤساء الأقسام والمصالح بالجماعة، وذلك لتدارس النقط المدرجة المبرمجة في جدول الأعمال التالية: إعداد مشروع ميزانية جماعة سلوان برسم سنة 2023 وكذا الميزانية الملحقة. وشهدت هذه النقطة تدخل كل من جليل العباسي رئيس اللجنة المالية، وكذلك تدخل محمد بوعزات الرئيس السابق لجماعة سلوان وعضو المجلس الحالي للجماعة، وإعطاء كل واحد رأي في النقطة المدرجة. وفي الختام تم التصويت بالإجماع على هذه النقطة المدرجة لنهار اليوم. وفي الختام تمت قراءة برقية ولاء وخلاص لصاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله ويده من طرف كاتب المجلس. انقر هنا لقراءة الخبر من مصدره مواضيع ذات صلة. جماعة سلوان تعقد دورتها العادية لشهر ماي وتصادق على جميع النقط. روبورتاج المجلس الجماعي لسلوان يعقد دورته الاستثنائية الثانية برئاسة جمال الحمزاوي رئيس المجلس وبحضور باشا المدينة بالصور. سلوان انتخاب كل من محمد بصبح وعبد الحميد عواد وسكينة الوكيل رؤساء اللجان الدائمة بمجلس جماعة سلوان في دورتها العادية لشهر ماي. ريبورتاج العروي انعقاد الدورة الاستثنائية لشهر مارس 2022. جماعة وادي لو تعقد الدورة العادية لشهر ماي 2018 ميلادية.